من الإفساد المعنوي أصحاب المواقع الإلكترونية الهابطة والساقطة، المؤثرين بالتاء، يوتروا في الناس، الموترين والموترات، وما يعبثون به، وكشف العورات والتعري والرقص. فتيات من بني جلدتنا أسماءهم من أسماء بناتنا ويتكلمون بلساننا. احنا نعرفوا بعضنا، احنا كي يتكلم أي واحد يقول لك هذا مروكي، هذا تونسي، هذا جزائري، هذا من الشرق تاع الجزائر، هذا من الغرب، هذا من الوسط، هذا تاع الصحراء، ما نعرفوا بعضنا مليح مليح. كيف؟ أين نشأ هذا اللي يتجرأ على الله ورسوله، يتعرى، يتكشف؟ الناس اللي راهم فاتحين للأسف، احنا ما رأينا هذا ولكنه موجود، لدرجة تتكذب أنه موجود، كازينوهات وكباريهات وأماكن للسهر الليلي وغير ذلك. كيف هؤلاء؟ كيف يقول لك هناك بنات يشتغلن هنالك ويقدمن المشروبات الكحولية والرقص والخلطة، وذكرناها في ذاك الكلام تاع التبراح ونتاع جارو جيعان ما عندوش السميد، هو يروح يبرحهم على ساقطة وعلى عارية على راقصة. انت راجل، انت راجل والله. المخامر ولا مخمرة تلقى قدامها la chaîne نهار الخميس، نهار عرس ولا ما فهمتش. هذا من المفسدين في الأرض، اللي يبيع الخمر ويبيع المخدرات، فاحذروهم. ربي يهديهم، احنا ماذا بينا يتوبوا، بس احنا ما تابوش لابد من الضرب بيد من حديد من قبل السلطات المخول لها قانونا.